القصيد الثاني: مات أفلاطون. شكرا سيدي للصفعة الأولى، للطعنة الأخيرة. لم تسل دمائي، فقط شتت أشلائي. شكرا سيدي للدرس الأخير. أفلاطون مات ثانية. لم أبكي لهذه المرة، تركت النديب لأحفاده، وضعت النقاط على الأحرف والحركات على الكلمات، وقرأت في الكتب عن ثورة الزنج وسقوط غرناطة والمذابح اليومية، وقتل الابن لأبيه من أجل كرسي. فعدت وحذفت النقاط عن الأحرف والحركات عن الكلمات كي لا أقرأ ثانية، كي لا يقرأ أحفادي فسق الرجال وعهر النساء. وفي كل مرة يموت أفلاطون وتغرق مدينته، ويقطع من الوريد إلى الوريد، وأصفع نفسي بكلتا يدي. هذا زمن وذاك زمن، وبين الزمنين فاعل ومفعول به. تبكي شجرتي خيبة الأمل، وتبكي حبات الياسمين خفية، ويبكي سيزيف. وأبحث عن دمعة أذرفها، فلا أجد سوى قطعة ثلج تجمدت في مآقي. عفوك سيدي، حملتك ما لا تحتمل، فتاريخك خال من الفضيلة. تشتهي عصر الجواري والعبيد والغلمان، تشتهي النساء كل النساء. شبقك يحرق أعصابك، وشذوذك النتن يدمر فحولتك. تبكي الوطن أمام كأسك المعتق واهتزاز النهود الرخيصة. آهي آهي لو كان الوطن امرأة لثكلتك يوم مولدك. آهي لهذا وذاك وهؤلاء، بعتم الوطن سلالة الخنازير، بعتم الوطن سلالة الخنازير، وتبكون جفارة ومناجم الفوسفات وثورة البلاشفة والكتب الحمراء. تكذبون. أقسم برغيف الخبز، بحبات المطر، بشرف هؤلاء جميعا. تكذبون. للجراء والدبابير سلمتم الوطن، فتحتم الأبواب لترسانات العدو. في الحانات تبكون الوطن. أبناء الجريمة أنتم، نعم أبناء الجريمة أنتم. أفسحوا الطريق، أفسحوا الطريق، فقد مات أفلاطون وأحفاده وتلامذته. فأفسحوا الطريق للنعوش جميعا. وشكرا. نجيب موسيقى مش بضرورة درويش.